سلام، مرحبا بكم فيديو جديد ومرحبا بالناس جداد اللي التحقوا بالقناه. في هذا الفيديو غن partager معكم اربعة ديال الفطورات اللي سهلين وصحيين، وكذلك غن partager معكم في اخر la vidéo واحد dessert اللي ساهل كذلك وصحي، فخليكم معايا. الوجبة الاولى ديال اليوم صحية وسهله، تقدروا ديروها نتوما كفطور ولا كعشاء اللي بغيتو، حيتاش مشبعه. فيها هاد الخبز كناخذو من واحد pâtisserie اللي عندهم صراحة مكونات اللي نقية، فوقاش ما مشيت كيبقاو يشرحوا لي شنو كيديروا في الخبز. دهنت حمرتو واحد شوية في الزبدة ودهنتو بفرماج ودرت واحد الخليط ديال البيض والطوماطي cherry، الخس و l'avocat، وهنايا شوية ديال الفروطه، واحد ال mix ديال الفروطه، العنب والتفاح، وهنايا tisane. بصحة وراحه. هنايا درت الخبز باش يتحمر واحد شوية في الزبده. وهنايا درت الخس، tomates cerises، و درتهم في البيكربونات واحد شوية بما ن avancer في شي الاخر. ديال الثومه وشوية ديال القزبر، وغندير الملحة. هذا هو الفطور ديالي، healthy pancakes، بيض، شوية ديال l'avocat، اتاي وصافي. دابا نجلس نتفرج شي حاجة ومن بعد نرجع للخدمة ان شاء الله. طحنت الشوفان واحد شوية، نزيد البيض، غنزيد المحلل بديل السكر، كثرت شي مشكل، ال vanille، غنزيد شوية ديال هادشي اللي بقى لي ديال الطحين ديال الكوك، وغنزيد دابا الحليب. غنطحن كلشي، هو طحنتو. دابا غنخليه واحد شوية يشرب، حيت الشوفان والطحين ديال الكوك كيشربوا دوك السوائل بما تسخن المقله. اللي خصكم تعرفوا انه فاش كتخلطوا الشوفان والدقيق ديالكم، هذه العجينة كتكون البانكيكه كتخرج هشيشه وزوينه، غير هي باش تقلبوها كتعاني واحد شويه، ولكن راه صراحة كتجي زوينه. باش ما يكونش غير نشويه، درت هنا واحد شوية ديال l'avocat، نزيد عليها بيضة مسلوقه. هما خرجوا هادو ماشي محروقين، اللون ديالهم دغيا كيرجع بحال هكا. ديك ال quantité اللي درت خرجت لي 7. جوار هو المرة normalement كيجيني زوين، ولكن اليوم جاني واعر، يمكن حيتاش زدتلو شوية في الحلاوة، حتى ال texture ديالو صراحة زوينة، حتى هاد الكريمة ديال avellana كتزيد واحد المذاق اللي زوين بحال ديال كريمة ديال Kinder Bueno. فصراحة واعر هاد ال combo. الوجبة الاولى ديالي ديال اليوم توست اللي كنستعمل ديما، فيه البيض و l'avocat بجوج بيهم نفس الحاجة. l'avocat نسمتها واحد شوية ودرتها زيت الزيتون لانني ما كنقدرش ناكلها صراحة الا ما كانتش من السما. يلاه بديت كناكل هذه تقريبا شي عام، فكندير مجهود حيت فيها المنافع بزاف. هنا واحد الماندارين، وهنا واحد الحفينه صغيرة ديال les fruits secs، واتاي بدون سكر. فاكله صراحة فيها واحد شوية من كل شيء، وسهلة، يعني نقول لكم خدات ليا 5 دقائق كان هادشي واجد. اليوم غندير التوست بالبيض و l'avocat. هذا كان واحد النص كان باقي لي في الثلاجة، شتي زوينة باش كيكون فيها هاد اللون كتكون واعرة. غنزيد واحد الماندارينو، والله تكون حلوة، ما نزيدش عليه داك الحامض. غندير واحد الحفينه صغيرة ديال les fruits secs. Et voilà هادي هي الوجبة الاولى ديالي. كما قلت لكم هنايا عندي fruta، خلطت واحد شوية من داكشي اللي كان عندي. هنا banana bread، زدت فوقو شوية ديال الياغورت، قرفه و sirop d'agave. انا كيعجبني نسخنو قبل ما ناكلو، كيعجبني نسخنو. تقدروا ديروه يا في air fryer يا في هذيك ديال بانيني. درت انا شوية ديال ال fruta، واحد ال mix ديال الرمان، العنب، ماندارين، تفاح، خلطتهم بالياغورت. وانا كيعجبني نزيد فوقو الياغورت. الا كانت عندكم كريمة ديال الكاكاوات ولا املو ولا اي كريمة واحدة اخرى تقدروا تزيدوها. ديال sirop d'érable، شوية ديال القرفه. هنايا معاك قولوا 3 د البنانات ونص اللي طبعا كانوا طايبين باش كيطلقوا ديك الحلاوة ديالو، وكتكون سهلة باش انكم تمعكوهم بحال هكا. بالنسبة لل banana bread شنو غنحتاجو؟ غنحتاجو العنصر الاساسي اللي هو البنان، الحليب، الا كان عندكم الحليب végétal احسن، ما عندكمش استعملوا هذا بحالي، ال vanille، pépitas ديال الشكلاط، كيعجبني انا نزيد واحد شوية ديال القرفه، الشوفان هكا حبوب، دقيق ديال الشوفان، انا هذا الشوفان وطحنته باش عطاني الدقيق بديل السكر. انا نستعمل l'érythritol، تقدروا تستعملوا السكر ديال الكوك، ستيفيا، العسل، المهم اي بديل صحي تقدروا تستعملوه. وهنايا عندي البيض. صافي، ما كاين لا زيت لا والو. هادو هما المكونات اللي غنحتاجوهم. الحليب ما صورتوش وسط البان باش نحلي، نزيد شوية ديال القرفه. normalement خاص الشوفان يكون صغير ماشي هذا اللي كبير، ولكن صغير تقاد عليه. الشوفان شوفوا نتوما على حسب الخليط بقاو تزيدوا. انا زدت هنايا دقيق ديال الشوفان. نزيد شوية ديال pépitas ديال الشكلاط. اذا كان عندكم الكركاع زيدوا الكركاع كيجي زوين، ولكن انا ما عنديش. ندير الشيشة ديال القرفه. صافي غنخشيه في الفران. déjà الفران درتو سخون، ما عنديش شي وقت محدد، انا كنبقى نخرج ونشوف واش طاب ولا لا. عرفتوا الريحة عاطيه واعرة، خاصة فاش زدت له القرفه. صراحة اول مرة كنزيدها له كنظن غيجي زوين. والقرفه ديما كتحسسني بدوك الاجواء ديال الخريف، دوك les cakes اللي كيديروا في الخريف، ف مع شي كويز داتاي غيكون زوين. غندير معكم واحد التحلية اللي صحية، غنحتاجو فيها التفاح. درت هنا 2 تفاحات، ياغورت، الا كان عندكم داك الجبن اللي ما فيهش المذاق تقدروا ديروه، بيضة، فاني، القرفه. غنحلي واحد شوية بال érythritol. دابا غنطحن هادشي وغنديرو في طاسات صغيرين ونديروهم في air fryer.